السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميت زكي الشكنين، كنتمنى ان كلشي يكون بخير، الحمد لله واموركم طيبه. اول حاجة بغيت نشكركم بزاف على الدعم ديالكم في اخر فيديو وعلى les commentaires الزوينين كاملين اللي قريتهم كاملين صراحة وحسيت بهم كاملين من القلب للقلب. Thank you so much guys. انا باقي معكم هنايا، مازال غادي ديروا فيديو ديال كمل ان شاء الله باذن الله. ثاني حاجه، اللهم بلغنا رمضان. رمضان ما بقى ليه والو، واليوم غادي ندير لكم فيديو ان شاء الله اللي غادي يكون كمل ليا فرع الكيمياء العضوي. غادي يكون 10 ديال الحوايج نديروهم قبل ما يبدا رمضان باش نوبتيميزيو رمضان ونخرجوا منه ماشي باقل اضرار، نخرجوا منه بارباح بزاف. So الفيديو ديالنا ان شاء الله غادي يكون كيتكون من 10 ديال الحوايج اللي غادي نقول لكم ديروهم، ولكن قبل نبغي غير نوريكم la transformation ديالي في ال previous رمضان. وماشي غير ال transformation physique اللي نبغي ندوي عليها، parce que vraiment قبل رمضان كنت واحد الانسان اللي كنطلب الماكلة من الزنقه، ما مديسيبلينيش، عظامي كيضروني، ما كنعش مزيان، ما كنترينيش مزيان. ورمضان باقي عاقل، بديت قبل بشي 10 ايام بديت هادشي اللي نقول لكم دابا. ومني صال رمضان مشى رمضان وخلى واحد الانسان متدين كيفيق بكري، كنمشي للبحر بوحدي، كنقرا الكتوبه، وقت ديال الكلب ديالي كنخرجو في الوقت، ما كنخرج مع حتى شي واحد، ما كنمشيش نخرج نسهر، ما كنمشيش نتبراش، ما كندير والو. L'entraînement في الوقت، الماكلة في الوقت، وال diet، وعاد خلى لي جسم اللي وريتكم. So كنتمنى اي واحد يتفرج في هذا الفيديو هذا يخرج بشي حاجة مستافد، وكنتمنى هذا الفيديو هذا يخليك تقرر انك تبدل حياتك في هذه اللقطة اللي كتفرج فيه، حيتاش vraiment انت على بعد décision وحده باش تبدل حياتك كاملة. انا عارف بلي الناس ما كيحسوش بهادشي، هادشي كيجي مع l'âge، ولكن سبحان الله كاين الهداية. دابا تقدر حتى تكون كتفرج فيا عندك 19 عام وتحس بيا، تقدر تفرج فيا واحد عنده 40 عام وحياته مدمرة وما يحش. So الهداية كتجي من عند الله سبحانه وتعالى، حنا غير الاسباب. So قبل من 10 ديال الحوايج اللي غادي نعطيكم، غادي نبغي نناقش معكم جوج ديال les idées هما الاولين، عاد ندخل لكم على 10 الحوايج شنو خصكم ديروا. هادو خارجين على 10، okay، هادو ما تحسبوهمش، انا نعطيكم جوج. اول حاجة هي رمضان شهر عباده وشهر التقرب من الله والتقرب من راسك وتصالح مع ذاتك. يعني اذا مضارب مع شي واحد في عقلك تكالما، اذا ما كدوش معاه سير دوي معاه، وخا يبقى معاك خاص يدوي معاه باش ترتاح انت. يعني حاول تصفي الموضوع كامل وتعرف بلي رمضان راه شهر عباده، والراجل اذا ما كانتش الروح ديالو متطهره راه العضلات ما غاديش يردوه راجل. راه كتشوفوا دابا الساحة كيفاش دايرة بنادم، راه العضلات وشنو ماشي راجل. اذا ما كانش الروح ديالك طاهرة راه vraiment، راه انا نفضل تكون الروح ديالي طاهرة على عندي عضلات وبطن، مع العلم ان هذه الهضرة كتجيكم من عندي انا اللي كنحماق على ال bodybuilding، ولكن لا، مع الوقت كتكتشف باللي vraiment الشخصية ديال الواحد والروح ديالو الطاهرة والنية ديالو الصالحة هما كل شيء، اما العضلات ما will not make you a man، ما يردوكش راجل. هذه اول حاجة. ثاني حاجة، اسمحوا لي كنهز التليفون على قبل السكريبت، فهمتي، ما تذاكر ذكي ولكن كينسى شوية، كنسى شي داكشي البعيد. ثاني حاجة نبغي نناقش معكم هي ديروا النية باللي vraiment هادشي اللي نعطيكم دابا وهاد الشهر هذا اللي داخلين عليه ان شاء الله راه غادي يبدل لك حياتك. دير النية، يعني شوفها vision، فهمتي، شوفها مزيان، ماشي غير زعما تتبع هاد الفيديو ولا تتبع داكشي اللي غدير وصافي. انت كتقول ما كنقولش لك ما تقولش ان شاء الله، ولكن ما تقولش هذيك ان شاء الله اللي كيقولوا اغلب الناس ديال okay، فهمتي. Like كون على يقين، كون على اليقين من عند الله، ويكون عندك واحد النية باللي غادي تبدل، وتفكر شحال من رمضان جا وما بدل فيك والو، وتفكر شحال من راس العام جا وما بدل فيك والو، وتفكر شحال من عيد ميلاد جا وما بدل فيك والو. و vraiment قرر هاد المرة هادي ماشي غير تتبع القطيع ديال new year new me، new رمضان new me، لا لا لا، قرر هاد المرة باللي vraiment غادي تخرج من القطيع، غتخليهم غاديين على اليسار. يعني بنادم في رمضان كارطه الضحك، لا انت غتمشي على اليمين، صافي صافي، فهمتي. انا جيت نقول لك هاد الهضرة هادي، تقبلتيها ما تقبلتيهاش غير خرج من الفيديو بلا ما تفرج في هاد 10 ديال les points. So على بركة الله، نقطة رقم 1، okay، ولا تؤاخذوني فاش كنبدا نقول نقطة رقم 1 وكنقز 10 وكنرجع ل9، حيت vraiment راه فهمتي، راه انا ما كنسكريبتيش هادشي، كنكتب غير ال point اللي بغيت ندوي عليها وكندوي من القلب ديالي. دابا هاد الهضرة كاملة اللي قلت it's not script، ما مكتوباش. السكريبت مكتوب فيه غير les points، مكتوب فيه 10 ديال les points، كنشوف كندوي. Okay. So اول point هي دير diet، ماشي diet، شوف ماشي باش نصحوا le terme diet. Diet ماشي هو ال carbs قليل والخيار. دير diet يعني نقي الماكلة ديالك وحسب الماكلة ديالك وعرف راسك شحال خاصك تاكل وشنو شحال ما خاصكش تاكل. Okay، ديرها من دابا، يعني ما ديرهاش شي نهار يجي رمضان، no، ما صالحاش. اذا كانت عندك النية تبدل من هاد le moment. كيف ما قلت في الفيديو اللي قبل، احسن وقت تزرع شجرة هي 20 عام، وثاني احسن وقت هو دابا. دير diet من دابا وما تعولش على تيجي رمضان وتشري كازيين تخربيق. Okay، الاساس هو ال diet، la base هي ال diet. اذا ما كاينش ال diet واخا دير dopage، واخا دير supplément، واخا طير، واخا تجري. يو كانت اوفر ترين ا بور دايت. سالينا. وال diet هي اللي كتحكم لك بالهرمونات، ال glands، هي اللي كتخلي ال fonction ديال الجسم ديالك مزيان، النعاس. so علاش انا درتها في الرقم 1؟ حيت ما كانش ال diet مزيانه، vraiment ما كاينش علاش تشد براسك بزاف وما ديرش les excuses bien sûr، حيت vraiment اي واحد في العالم يقدر ياكل نقي as low as it can get. ثاني حاجة اللي غادي تبدا ديرها من دابا هي ما تبقاش تفطر منين تنوض. يعني داك التيم، داك النوع ديال الناس اللي كنوض عندك الخدمة في الصباح، حاول ما تفطر صافي. تقدر تشرب قهوه، يعني شي شاي اخضر، شي لعيبة بحال هكا، الماء بزاف، تحرك، دير cardio، ولكن يعني فطور خصك تبدا تاخرو من دابا. يعني ماشي انت اليوم فاطر مع 7 الصباح، غدا صايم تفطر حتى 7 العشيه. غير واحد le choc اللي غادي خاص الجسم ديالك واحد 7 ايام باش يستوعبوا في رمضان، حيت رمضان بغيتي تستغلو، donc كتولي عند رمضان ديالك غير 3 السيمانات. donc بدا من دابا، الجسم ديالك بدا يتعود، رمضان يدخل يلقى déjà، فهمتي، ال métabolisme ديالك خدام وال digestive system ديالك مزيان، باش comme ça تستافد le maximum من رمضان. الثالثة هي training. training خاصك تبدا تعطلو من دابا. يعني اذا كنتي كتريني في الصباح، من دابا خاصك تبدا تعطلو. ماشي مهم صراحة تعطل ب4 السوايع، 5 السوايع، ولكن تعطل gradually، تعطل بشوية تدريجيا. يعني بحال قلتي انت موالف كتريني مع 10، راه اذا ترينيتي غير غدا مع 11 راك عطلتي، فهمتي، بحال هكا بشوية بشوية comme ça. حيتاش l'entraînement صراحة انا شخصيا هذا l'opinion ديالي اللي نقدر ندافع عليه في مناظرة مع اي واحد، ولكن هذه ماشي الحقيقه. الحقيقة غير مطلقه في العالم، الحقيقة نسبيه. l'opinion ديالي هو دابا باش تستافد من رمضان من ناحية les hormones ديالك يكونوا مزيان، من ناحية النعاس، من ناحية ال recovery، خاصك تريني وانت واكل، ما ترينيش وانت ما واكلش. وهذا الراي ديالي الخاص، ما كنجبر حتى شي واحد يدير هذا الشيء، انا كنقول غير الراي ديالي الخاص، that's it. so training بدات تاخروا من دابا. الحاجة الموالية هي اي حاجة ما كتستافدش منها، هذا هو الوقت باش تعطيها اتساع. اي حاجة كيف ما بغات تكون. صراحة ما بغيتش نمشي vraiment بعيد حتى نقول لك ما تلعبش وهذه، ولا بدا خصك تخلي واحد شوية الوقت ديالك باش تقدر تلعب، بحال قلتي تلعب فيفا ولا تلعب Call of Duty مع الدراري ولا تلعب، خلي لك واحد شوية الوقت. ولكن انا اذا vraiment جيتي بغيتي النظر ديالي، هادشي كامل ما عندك ما دير به، وكامل تقدر تعوضو بشي حوايج اللي يقدروا من مورا هذا الشهر المبارك يردوك انسان اخر، بحال انك تعلم شي حاجه، تحاول تدخل تعلم شي skill، تدخل تعلم skills في انترنت، تدخل تشوف كيفاش تدخل فلوس من الانترنت، تدخل تدبر على راسك. الزنقة هي باقا فيها الخدمه، ماشي غير الانترنت. كاع داك الوقت اللي تضيعو وكاع داك الناس اللي يضيعوا لك الوقت، من دابا ما بقى عندك ما دير بهم. واي حاجة كتضيع لك الوقت ما بقى عندك ما دير بها من دابا. وانا دابا كنحاور الناس اللي باغيين يتبدلوا من هنا شهر شهرين. يعني اذا vraiment انت ما كانش هذا هو الهدف ديالك، انا عارفك باللي نجيك كنخرف، ولكن ماشي بلاصتك هذه vide، je pense que ماشي بلاصة ديالك وصافي، with no disrespect، كل واحد والبلاصه ديالو. الحاجة الموالية هي المثال الانجليزي اللي كيقول failing to prepare is preparing to fail. يعني اذا ما خططتيش مزيان راه بحال كتخطط انك تسقط تقريبا. so اذا ما بديتيش ال préparation ديالك دابا على كيفاش غادي يكون النهار ديالك وكيفاش غادي دير، وتا les empêchements ما خصهمش يكونوا. علاش؟ حيت ملي كيكونوا les empêchements، كيكونوا les imprévus، يعني بحال قلتي بنادم عيط لك اجي معايا لهنا، اجي نمشيو للقهوه، هادو c'est des imprévus اللي يقدروا يخرجوك على ال schedule ديالك كامل. انت كدير واحد l'application ديال ال schedule ولا كديرها غير في ال planner ولا ديالاش. يعني اذا كان عندك واحد الوقت من 5 ل6 خصك دير فيه هذه، وعيط لك فيها فلان قال لك اجي هنا، راه هنا فين كاين المشكل، فهمتي؟ هنا فين كاين المشكل وهنا فين كاين عدم التطور، هنا فين ما عمرك كتطور راسك وما كتحترمش راسك وما مديسيبلينيش راسك. وخصك تعرف باللي ملي كتخلي les imprévus يخرجوا عليك بزاف، انت راك انسان كتحترم الناس اكثر ما كتحترم راسك. و vraiment اذا بغيتي تحترم الناس كاملة خصك تحترم راسك هو الاول. vraiment اذا ما احترمتيش راسك، شحال ما احترمتي الناس ما يشوفوش فيك بعين زوين، و vraiment ماشي شي حاجة اللي زوينة بالنسبة ليك انت وبالنسبة حتى للشخصية ديالك وكيفاش كدوي مع راسك. هذه النقطة المواليه، من دابا بداو تكونسيديريو ال biphasic sleep. ال biphasic sleep هو تنعس جوج المرات في 24 ساعه. هاد اللعيبة هذه vraiment كاينين عليها بزاف ديال les débats ديال باللي راه احسن نعاس. انا كنديرها صراحه، درتها like بزاف ديال المرات، منهم حتى في رمضان. صراحة je pense que ال biphasic sleep هو احسن méthode يقدر ينعس بها الانسان. يعني داكشي كتنعس بحال قلتي واحد ال période بالليل، كتنوض كتخدم وكتعاود ترجع تنعس. درت ال biphasic، درتها جوج المرات بجوج طرق مختلفه. واحد الوقيته شنو كنت كندير؟ كنت كنعس مع ما نعس، بحال قلتي نعس مع 1 الليل كاع، كنفيق مع 4 الصباح وكنبدا نهاري عادي، like vraiment ال routine ديالي كلشي مقاد، طا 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 الخدمه، غا كيتسالي داكشي كنعس، كنرجع نعس. يعني يقدر اذا ساليت الخدمة مع 10 الصباح كنرجع نعس صافي. يعني اذا ساليتها مع 12 نرجع نعس، كنرجع نعس بحال ما وقع والو، وكنوض من موراها bien sûr، كمل النهار ديالي وكنعاود عاوتاني. وكانت اكثر فترة اللي كنت كنحس بها في recovery زوينة بزاف وكنت فيها في حياتي صراحه، حيتاش كان عندي الوقت بزاف، حيتاش حتى النعاس كيسلب لنا الوقت صراحه. راه اللي ما عارفش هو on the average، اذا كنتي غتعيش 60 عام، ال average human راه كينعس 20 عام. 20 عام راه بزاف تنعس صراحه. cardio. غادي خاصك تبدا تولفو من دابا على الريق، puisque vraiment ماشي غنقول بلي cardio على الريق كيحرق اكثر، هذه vraiment هذه اشاعه. cardio على الريق كيحرق اكثر ما عندها حتى معنى، parce que كدير ال même جهد عضلي وال même دقات القلب وال même التنفس، وما يمكنش انه يحرق calories اكثر ولا fat اكثر صراحه. ولكن اللي يمكن وانا متاكد منه هو انه يقدر يحسن لك ال métabolisme ديالك، يقدر يحسن لك ال focus ديالك. كاين vraiment بزاف ديال les théories كيقولوا، حتى بزاف ديال الديانات كيقول لك قد ما الدماغ كيبعد من الماكلة قد ما كي focusي. وصراحة انا ما عرفتش علاش الناس فاش كيجي رمضان كيقول لك لا رمضان غنطيح. رمضان راه vraiment واحد الشهر powerful بزاف، العقل ديال الانسان كيكون خدام بال limite ديالو بشرط diet، حيت اذا صمتي النهار كامل وفرقتيها بشباكيه وبريوه غتكلخ، الانسولين كيطلع غتكلخ، no neuroplasticity، عقلك غيتكلخ. so اذا تخيل معايا نتايا كتفرق الصيام ديالك بداك الشيء clean، العقل ديالك كيبقى sharp، كتبقى focus. داكشي علاش انا رمضان كنتبدل فيه، علاش كنبقى focus، كنسالي كنمشي نتريني، كرشي ما كضرنيش، كنرجع كناكل حتى الوقت صراحه. يعني حتى الوقت انا رمضان والله العظيم كنت كناكل فيه 6 ديال المرات، parce que vraiment كان نظام وكانت ال préparation وما كانوش les empêchements، les imprévus، وكان اي واحد كيخرج يدير لي شي حاجة قطع ليه احسن بي اللي خلاها فاطميزو، فهمتي؟ قطع ليه احسن بي. اي واحد غادي يوقف ما بينك وما بين واحد الحياة peaceful زوينة اللي غادي تقدر تفيد بها الناس اللي حداك ووالديك وعائلتك، قطع ليه احسن بيه، واخا يكون بينك وبينه good time، واخا تكون كتريح وكتضحك معاه وتنشط معاه. راه كاملين عندنا دوك الناس اللي كنريحوا ونشطوا معاهم ونضحكوا معاهم. راه الحياة ماشي ضحك، ما يمكنش تبقى تضحك، راه impossible. النقطة الموالية هي ال qualité ديال النعاس في رمضان احسن من ال quantité. donc من دابا بنادم يبدا يخدم على ال qualité ديال النعاس ديالو. كيفاش تقدر تخدم عليها؟ bien sûr غادي خصك تحدد الوقت اللي غادي تنعس فيه في رمضان وهو نفسه اللي تبدا تحاول انك تبدا تنعس فيه دابا. ثاني حاجة يعني تستعين ب supplément بحال الميلاتونين، ال vitamine B كاملين، magnésium حتى هو bien sûr بالليل. يعني اذا استعنتي بهاد les suppléments من دابا وحاولتي انك تخلي النعاس ديالك فيه واحد la qualité اكثر ما هي quantité، parce que اذا كنتي كتخمر في رمضان راه vraiment هادشي كامل اللي قلت ما صالحش ليه، داكشي كتبقى خامر، ماشي recovery. by the way النعاس بزاف راه ماشي recovery، النعاس بزاف راه هو براسو خصو recovery. شي تنعستي اكثر من 10 السوايع، 12 ساعه، راه كتنوض متحطح، راه خاصك ترجع تنعس باش ت recovery، فهمتي؟ راه الهربه، والله الا الهربه. شيء ان زاد عن حده انقلب على ضده. كنت غادي ندير بحال دوك الامثلة ديال الوالد فاش شحال هادي فاش كنت صغير، كي كنعصبو كيطلق ليا شي مثال كيخلقو من راسو. والله الوالد، shout out الوالد ديالي يشوف هذا الفيديو انا متاكد، فهمتي؟ راك تما الوالد، I love you so much، كنبغيك الوالد والله. الحاجة رقم 9، حاجة رقم 9 هي هذه مهمة بزاف، vraiment مهمة بزاف، parce que هذا un empêchement اللي الناس ما كيشوفوش مزيان. غادي تدخل لل social media ديالك نعم سيدي ونعم لالا، وغادي تحيد ليا كاع داك ال content الخايب. يعني حتى داك صاحبك اللي كيدير content خايب حتى هو دير ليه unfollow، كاع دوك الدريات اللي كيطلعوا لك دير لهم report، كاع دوك les pages اللي مفارعين لك راسك وداك الشيء اللي ما عندك ما دير به، ولا راه هذا راه كي streamer معاه وهادي ما عندك ما دير بداك الشيء. هادوك راه الناس كيديروا على ظهركم الفلوس و vraiment داك الشيء راه غير مفيد بتاتا، فهمتي؟ وسبحان الله كاين شي واحد بحالي اللي مريحه هنايا بارك كيدو ما داير لا AdSense لا والو، ماشي الغرض ديالي حتى فلوس، وسبحان الله الحياة كي دايرة والله. هذه غير between brackets، ولكن الله الا الحياة سخرية القدر يا صاحبي والله. so غادي تدخلوا لل social media ديالكم وغادي تحيدوا كاع داك ال contenu اللي خايب. وكاينه واحد l'option كاينه بحال دابا في انستغرام، كتقدر تدخل ال contenu كدير باللي هذا ال contenu ما بقيتش بغيت نشوفه، كديرها. انا دايرها بزاف صراحة بزاف، فين ما كنشوف شي contenu ما باغيش كندير ما باغيش نشوف هذا ال contenu. et comme ça ملي تبدا تشوف شي contenu بحال قلتي ديال الدين ولا ديال شي حاجة التقرب ديال الله ولا ديال ال empowerment ولا ديال l'entraînement، بدا تدخل ودير بغيت نشوف هذا ال contenu، باش ملي بدا تحل هذاك التليفون ديالك اذا حليتيه تبدا تشوف شي حاجة اللي غادي تقدر تديك لحاجة اخرى، فهمتي؟ بحال دابا انت اذا شديتي تليفونك وبان لك شي واحد كيقرا قران مزيان تقدر تنوض تقرا قران، اذا شتي شي واحد كيتريني وت inspirيتي تقدر تنوض تضرب traction، المهم غادي تستافد. اما اذا شديتي ونعستي وبقيتي كتفرج في هذوك ما غاديش تطفروا. الحاجة العاشرة والاخيره، في رمضان vraiment وخصوصا الناس اللي بغاو يبدلوا ال physical shape ديالهم، حيت vraiment ال physical shape مهم بزاف في الحياة ديالنا. guys، you got no idea صراحه، l'apparence ومن غير l'apparence حتى بالنسبة انت فاش كتكون رياضي كتكون واحد الانسان اللي خفيف، souple، مرتاح في حياتك، مرتاح في تفكيرك. so الحاجة العاشرة اي للناس اللي عندها فلوس. اذا ما عندكش فلوس ما تفكرش فيها. اذا عندك فلوس وفهمتي عندك un but هادي، hire a coach، hire a coach غادي يوفر عليك بزاف. ولكن حاولوا انكم تانفيستيو شوية ديال ال common sense فاش تبغيو تهايرو coach، حيت vraiment كنشوف الناس كيخدموا مع des coachs اللي تا هما خاصهم des coachs صراحه. يعني بنادم ما كيعرفش يهضر ما صراحة انا ماشي شغلي، غير هي vraiment انا l'audience ديالي كنقول باللي حاولوا انكم تانفيستيو شوية ديال ال common sense، يعني خدموا شوية ديال ال logique قبل ما تهايريو شي واحد وتعطيو فلوسكم. شحال من مرة كيجي عندي شي واحد راه خدمت مع هذا وما دارش ليا هذه، وخدمت مع هذا وراه عطاني هذه. صراحة انا فهمتي كنتاسف، حيت شحال من مرة هذه القضية دي دويت عليها في الانستغرام ديالي، ديال خاص الدراري يبداو يحلوا عينيهم، يبداو يعرفوا راسهم مع من كيخدموا، شنو كيديروا، شنو كيقولوا. mais malheureusement كيبان ليا يعني العجلة غاده. غير هي انا l'audience ديالي كنقول انك حاول انك دير واحد ال common sense، واحد ال petite recherche، تعرف هكا تعرف هكا، باش تعرف الناس، باش تعرف راسك انت شنو كدير وشنو كتاخذ وشنو et comme ça. واخر حاجة هي اللهم بلغنا رمضان مرة ثانيه. كان معكم محمد الزكي في فيديو جديد. كنتمنى انكم يكون الفيديو عجبكم. اذا عجبك الفيديو بقيتي حتى لهنايا، اول مرة غادي نقولها لكم، هبط دير like، دير commentaire، غنقرا ال commentaire ديالك ان شاء الله. and اذا ما كنتيش تكومونتي غير دعي معايا، that's it، ما محتاجش ال commentaire صراحة هو. so الله يسهل لكم، تهلاو في راسكم، نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. yay، شوف داكشي ديال ال power 9 9، فهمتي، ال power السما. let's go.